السلام عليكم. النهارده باذن الله فيديو جديد من فيديوهات شرح الباترون، وهنشرح فيه الباترون دون. الباترون دون يعني كل اللي يشوفه يقول فين بدايته وفين نهايته، فين نقطه البدايه. هو يعني سهل جدا وبسيط، وبس يعني الناس المبتدئه هيتوهوا شويه فيه. فتعالوا النهارده نشوف هنشرحه ازاي واحده واحده كده بالخطوات، وهتكتشفوا في النهايه ان هو باترون سهل جدا وبسيط وبيتعمل على طول، بيخلص معانا على طول. طيب احنا النهارده انا هستخدم النهارده خيط اليزا ديفا. طبعا خيط اليزا ديفا غني عن التعريف، ودون بنستخدم له ابره مقاس، قايل لنا هنا اهو في التعليمات بتاعته ابره مقاس من 1 ل3. هو طبعا خيط مايكرو فايبر او اكريليك. تمام. خيط الاليزا من انضف انواع الخيوط يعني، والوحدات اللي زي كده بتبقى حلوه جدا بالخيط الرفيع عشان الغرزه او شكل الوحده يبان فيها. طب انا بس هحط المقص ده هنا كده عشان يثبت الورقه. تمام. ويلا نشوف. طبعا هو مديني، بصي هنا في الباترونه هو مديني التعليمات بتاعه الغرز، يعني اللي هي لوحه المفاتيح بتاعه الغرز. قايل لنا ان هي الباترون هنشتغل فيه غرزه السلسله، وغرزه المنزلقه السليب ستيج، وغرزه الحشو سنجل كروشيه، وغرزه الدبل كروشيه، وطبعا غرزه الكلاستر مكونه من 3 عمود بلفتين. المفروض هنا تريبل، يعني هو عمود بلفتين. تمام. انا هشتغل بابره مقاس 3. ماشي. يلا نشوف هنبدا ازاي. طيب هو هنا في الباترون شرح لنا الباترون وقايل لنا ان هو بادئ فيه اهيا كده. البدايه عندنا هنا من الدايره اللي هي السلاسل، اللي هي الجزئيه دي. تمام. هو عاملها سلاسل بس احنا مش هنعملها سلاسل، احنا هنعملها دايره سحريه عاديه. طبعا هنمسك الخيط، طرف الخيط كده، وهنلفه حرف الاكس، وهندخل نسحب الخيط بتاعنا عشان نعمل. طبعا مش هنقفل بقى الدايره السحريه بتاعتنا، الدايره بتاعتنا هي هنسيب طرف الخيط كده زي ما هو. هنعمل بس غرزه تثبيت عشان نثبت بيه الدايره ان هي ما تتقفلش معانا ولا تتفتح، اهو بالشكل دون. تمام. وهنبتدي ان احنا نعمل جوه الدايره غرزه الكلاستر معانا اللي هي دي اهي. دي اسمها غرزه كلاستر. هو هنا عاملها مكونه من 3 عمود بلفتين. تمام. هنعملهم ال8، مدينا عامل لنا 8، ادي 1 2 3 4 5 6 7 8. هنعمل ال8 جوه الدايره السحريه. تمام. طبعا هو هنا بادئ لك اهو بالسلاسل اهي. دي كده البدايه، فاحنا هنا كده عرفنا ان هي دي كده بدايه الشغل معانا، بدايه القطعه معانا او بدايه الوحده معانا. تمام. فاحنا هنعمل كده ايه السلاسل اهي. طبعا الناس اللي لسه اول مره تشوف الفيديوهات بتاعتي او شرح الباترون بتاعتي، انا في العاده ما بعملش السلاسل الارتفاع دي، انا بعملها عمود بلفه بس. انا هعملها لكم سلاسل عشان تفهموا الباترون. طيب هنرتفع كده 4 سلسله، ادي 1 2 3 4. تمام كده. وهنلف لفتين على الابره، وهندخل هنعمل عمود بلفتين بس مش مكتمل اهو. ادي هنلف ونخرج من 2، واخر 2 دول هنسيبهم على الابره. هنلف تاني لفتين وهنخش جوه الدايره اهي، وهنعمل العمود بتاعنا التاني بس برضو مش مكتمل اهو. تمام كده. طيب في اول جزئيه بس هنا كده هيبقى عندك 3 حلقات على الابره، هتلفي وهتخرجي منهم. بقى كده عندنا اول كلاستر معانا اللي هي دي. تمام. بعد كده هنطلع من نفس الكلاستر احنا قفلنا، هنقفل الاول على الكلاستر بتاعتنا بغرزه تثبيت، غرزه السلسله، وبعد كده هنطلع ال7 سلسله دول. ادي 1 2 3 4 5 6 7. ادي كده 1 2 3 4 5 6 7. تمام كده. وهنخش نرجع تاني نعمل الكلاستر اللي بعديها اللي هي دي. هنلف لفتين على الابره وهنخش جوه الدايره، نضيق بس الدايره كده شويه اهي، وهنخش جوه الدايره وهنعمل عمود بلفتين بس مش هنكمله للنهايه اهو. هنسيب كده حلقتين على الابره وهنلف لفتين تاني وهنخش، وادي كده العمود التاني اهو، وهنلف لفتين ونعمل اخر عمود معانا اهو. هنا بقى هيبقى معاكي اهو 4 حلقات على الابره، هتلفي وهتخرجي منهم هما ال4 بالشكل ده اهي. بعد كده تعملي غرزه تثبيت عليها كده، بقى عندك تاني كلاستر. هتطلعي 7 سلسله، 1 2 3 4 5 6 7، وبرده هتلفي لفتين وهترجعي تاني في قلب الدايره
هنا، وهنعمل اول عمود بلفتين، تمام، وهنلف لفتين كمان وهندخل نعمل ادي تاني عمود، طبعا برضو مش مكتمل، واخر لفتين هنعمل بيهم اخر عمود اهون. هيبقى برضو عندي 4 حلقات على الابره، هلف وهخرج منهم كلهم مره واحده اهي. بعد كده نعمل غرزه تثبيت عليها كده، بقى عندي تالت كلاستر. هنعمل برضو 7 سلسله، 3 4 5 6 7، وهنروح للكلاستر الرابعه اهي، وهنبتدي ان احنا نعمل. طيب انا كده خلصت اهو ال8 الكلاستر بتوعي اللي هم البدايه دول كده ال8 دول. طيب هنيجي بقى هنا عشان نطلع للراوند التاني اللي هو اللي هو ده، تمام. هنا قايل لك ان احنا هنطلع، احنا كنا بنعمل 7 سلسله بين كل كلاستر والتاني، تمام. في اخر واحده دي مش هنطلع 7 سلسله، هنطلع 3 بس، وهنعمل ال4 سلسله التانيين عمود ب2 لفه، تمام. يعني هنطلع 3 سلسله، ادي 1 ادي 2 3. احنا كده عشان نقفل الراوند بتاعنا، بس مش هنقفله بال7 سلسله عشان مش هنخش هنا ونعمل منزلق، هوريكم دلوقتي. هنخش هنا هنلف لفتين على الابره اهون، وهندخل هنا في راس اهي، في الراس بتاعه المنزلق بتاعه الكلاستر اللي هي دي، تمام. وهنعملها عمود ب2 لف. احنا كده عملنا اهي، قفلنا الدايره السحريه، قفلنا سوري الراوند الاول من غير غرزه منزلقه، تمام. يبقى قفلناها ازاي؟ عملنا هنا 3 سلسله وعمود ب2 لفه. احنا كنا بنعمل هنا بين الكلاستر والتانية 7 سلسله، لا في اخر جزئيه عشان نقفل الراوند الاول بنعمل 3 سلسله، وبنعمل في الغرزه بتاعه الكلاستر اللي هي اول واحده بنعمل فيها عمود ب2 لفه، يبقى معانا الاجمالي 7 سلسله، لان هنا العمود ب2 لفه المقابل ليه 4 سلسله. طيب واحنا هنا عندنا 3 اهو، يبقى 7 سلسله، تمام كده. يا رب الجزئيه دي تكون مفهومه. هي الجزئيه دي اللي الناس يعني بتقف قدام الناس اللي هي مبتدئه يعني، تمام، بيتوهوا شويه في البطرون بسبب الجزئيه دي، ما يعرفوش هي فين، هنطلع الراوند التاني منين، او مش فاهمين الجزئيه دي معموله ليه كده. طيب بعد كده هنطلع برضو هنا الراوند التاني هو ب4 سلسله، ادي 1 2 3 4. هنيجي بقى في الغرزه بتاعه العمود بلفتين اللي هي اخر غرزه دي، هنعمل فيها اهي اللي هي الغرزه دي اهي، دي يعني كده اهي، تمام. وهنعمل فيها تاني عمود معانا بلفتين. احنا كده طبعا عملنا الارتفاع اللي هو بتاع السلاسل ده كده هو اول عمود، وده كده تاني عمود، وهنلف كمان لفتين وهنخش في نفس الغرزه وهنعمل ادي تاني عمود، بعد كده هنقفله وهنثبت عليه بغرزه تثبيت. ده كده عندنا اول كلاستر في الراوند التاني اللي هو ده، تمام. بعد كده هنطلع برضو 5 هنا بقى في الراوند التاني، هنطلع 5 سلسله وهنعمل كلاستر تاني في السلسله التانيه بتاعه العمود بلفتين. يعني هنطلع 5 سلسله كده، ادي 1 2 3 4 5، وهنلف لفتين وهنيجي لنفس العمود اهي اللي هي اللفه الثانيه بتاعه العمود، مش احنا هنا بنلف لفتين. طيب هناخد بقى اللفه الثانيه بتاعه العمود وهندخل فيها وهنعمل ادي اول عمود معانا غرزه الكلاستر، وهنلف لفتين وندخل فيها تاني وهنعمل ادي تاني واحده، ونلف لفتين وندخل فيها تاني، دي كده تالت واحده اهي، تمام. طيب بعد كده هنقفل نخرج منهم الاربعه وهنقفل بسلسله على الكلاستر بتاعتنا، تمام. ده كده احنا كده ارتفعنا للراوند التاني وعملنا اللي هي اول واحده اللي هي دي، وعملنا دي، تمام. هنا بقى الدايره السحريه بتاعتنا هنمسك طرف الخيط بتاعنا اللي هو وهنقوم شادينه كده ساحبينه اهي، وهنقفل بيه بالشكل الدايره بتاعتنا اهي، تمام. هنا طبعا هو بالنسبه لك مفتوحه، لو انت حابه ان انت تعمليها سلاسل بس بتبقى احسن في الدايره السحريه. في السلاسل هتلاقيها مشدوده معاكي وشكلها مش لطيف. طيب تعالوا نكمل. بعد كده قايل لك هنعمل 7 سلسله اهم، 7 سلسله، ادي 1 2 3 4 5 6 7، وهنيجي في ال7 سلاسل بتوع الراوند الاول اهو، وهنقفل في السلسله رقم 7. هتعدي السلاسل بتاعتك ادي 1 نقللها بس كده
ادي 1 2 3 وادي 1 2 3 وهنقفل في السلسلة رقم 7 بغرزة حشو اهي. بعد كده هنطلع تاني ادي 1 2 3 4 5 6 7 تمام. 2 4 6 7 اللي هما السلاسل دي. احنا عملنا دي وعملنا دي. هنعمل بقى الجزئية التانية اللي هي يعتبر يعني هو ده مربع. هنعمل بقى اللي هو الزاوية التانية ال3 كلاستر في الزاوية التانية. هنيجي هنا عند ال7 سلاسل التانيين اللي هما دول تمام. هنسيب اول سلسلتين منهم ادي 1 2 وهتيجي في التالتة وهتعملي لي اول كلاستر ادي 1 2 وهنيجي هنا في التالتة دي وهنعمل اول كلاستر معانا كده 2 وهنقفل بقى نخرج من الاربعة وهنقفل عليها بمنزلقة تمام كده. بعد كده هنعمل 5 سلسلة وهنيجي في السلسلة اللي جنبها على طول اهي هنعمل الكلاستر التاني كده 1 كده 2 كده 3 اهي. بعد كده هنقفل برضو عليهم بمنزلقة وهنعمل غرزة تثبيت ونطلع 5 سلسلة ونيجي في السلسلة اللي جنبها هنعمل تالت كلاستر معانا اهي كده 1 2 3 وهنقفلهم برضو كلهم مرة واحدة ونثبت عليهم بغرزة التثبيت. كده خلصنا الجزئية دي اهي تمام كده. يبقى احنا هنا عملنا في الجزئية دي عملنا 3 كلاستر في ال3 سلاسل. شلنا اول سلسلتين وعملنا في ال3 سلاسل اللي في النص وهنسيب بعد كده سلسلتين. طيب بين كل كلاستر والتانية 5 سلسلة يعني هنا 5 سلسلة وهنا 5 سلسلة. بعد كده هنروح للسلاسل اللي بعديها بس هنعمل قبليهم 7 سلسلة 1 2 3 4 5 6 7 وهنيجي برضو هنا في السلاسل اللي بعديهم السلسلة اللي في النص اللي هي السلسلة رقم 7 هي نعدلها كده 1 2 3 يبقى هنيجي هنا في السلسلة اللي في النص وهي هنعمل فيها غرزة حشو. بعد كده هنقوم عاملين 7 سلسلة كمان 3 4 5 6 7 اهي اللي هما دول. يبقى احنا كده عملنا 7 سلسلة حشو 7 سلسلة وهي هنيجي نعمل الزاوية التانية ب3 كلاستر زي الزاوية دي. هنلف لفتين وهنسيب سلسلتين وهنيجي في السلسلة التالتة نعمل فيها أول كلاستر معانا دي كده أول عمود ده كده تاني عمود وده كده تالت عمود. بعد كده هنقفل نلف الخيط ونسحب من الأربعة ونقفل عليهم بغرزة تثبيت. بعد كده هنعمل 5 سلسلة 3 4 5 وهنروح في السلسلة اللي جنبها على طول نعمل الكلاستر التانية وبرده السلسلة اللي بعدها هنعمل الكلاستر التالتة وبينهم 5 سلسلة تمام اللي هي في الزاوية دي. يبقى احنا في الزاوية بنعمل 3 كلاستر بينهم 5 سلسلة و5 سلسلة. انا كده عملت ال3 اهو تمام كده. هنعمل بقى 7 سلسلة اللي هي الجزئية دي 7 سلسلة غرزة حشو و7 سلسلة عشان نوصل للزاوية التالتة ونعمل فيهم ال3 كلاستر. هنعمل 7 سلسلة 1 2 3 4 5 6 7 وهنيجي هنا في ال7 سلسلة التانيين دول هنعد 3 ونخش في ال7 ادي 1 2 3 وهنخش في النص في السلسلة رقم 4 اللي هي اللي بينهم يعني هنا كده اهو 1 2 3 وادي الناحية التانية 1 2 3 وانتي بتخشي في السلسلة الرابعة. بعد كده نعمل 7 سلسلة كمان 3 4 5 6 7. بعد كده هنيجي هنا وهنعمل الكلاستر الزاوية التالتة اللي هي بتاعت ال3 كلاستر
هنسيب اول اتنين، ادي واحد اتنين، ونخش في التالتة وهنعمل اول كلاستر معانا اهي، وهنلف لفتين كمان، هنخش فيها تاني كده تاني عمود، نلف لفتين كمان وهنخش فيها تاني، ده كده تالت عمود، ونلف لفة ونخرج منهم هما الأربعة، ونقفل بغرزة تثبيت ونعمل 5 سلسلة، ونلف لفتين ونخش في السلسلة اللي جنبها على طول ونعمل الكلاستر التانية. كده 2 كده 3، هنلف لفة وهنخرج منهم هما الأربعة تمام، وهنعمل 5 سلسلة، ادي 1 2 3 4 5، وهنلف لفتين ونخش في التالتة ونعمل تالت كلاستر. طيب انا كده خلصت اهو الكلاستر التالتة اهي تمام، وعملت 7 سلسلة اللي هما دول، وعملت حشو، بعد كده عملت 7 سلسلة تاني. عايزين بقى نقفل الراوند التاني، هنعمل الاول احنا هنا كنا عاملين في البداية خالص عاملين اللي هي كلاستر دي وكلاستر دي، المفروض ان هما مكونين من 3 كلاستر، هنعمل بقى اخر كلاستر دي الاول اهو، هنعد 2 ادي 1 2 وهنعملها في اخر سلسلة، تالت سلسلة هنا كده اهي، ادي 1 2 وهنعملها هنا تمام، نخش كده وهنعمل الكلاستر بتاعتنا كده، اول عمود كده، تاني عمود ده كده، تالت عمود، وهنلف ونخرج منهم هما الأربعة وهنقفل بالشكل ده. طيب احنا هنا كنا بنعمل بين كل كلاستر والتانية، خلينا هنا كده اهي، احنا عندنا 3 كلاستر كنا بنعمل بينهم 5 سلسلة. طيب هنا عشان نقفل الراوند التاني هنعمل 2 سلسلة عمود بلفة واحد. طيب هو ال2 سلسلة هما، والعمود بلفة ده اللي هو مقام كام سلسلة؟ 3 سلسلة، فاحنا كده هيبقى عندنا الإجمالي برضو 5 سلسلة، يعني هنعمل 2 سلسلة وهنلف الخيط على الإبرة مرة واحدة، وهنخش برضو هنا في الراس بتاعة الكلاستر وهنعمل العمود بتاعنا اهي، عشان برضو مش هنقفل كده بمنزلقة في الراوند ده اهي، تبتدي تبان معانا اهي. طبعا مع البلوكينج هتبان اكتر والشغل بتاعك هيتفرد يعني، او لما تحطيها على المشد تمام اهي. طيب بعد كده عندك في الراوند التالت، هنا الراوند التالت عامله هو كله سلاسل تمام، فاحنا كده هنعمل سلسلة واحدة ارتفاع وبعد كده غرزة حشو، هنعمل سلسلة واحدة ارتفاع وبعد كده غرزة حشو في السلسلة بتاعة العمود اهي، بعد كده هنرتفع 7 سلسلة، ادي 1 2 3 4 5 6 7، 1 2 3 4 5 6 7، وهنيجي عند اول 5 سلسلة اللي هم دول كده، وهنعمل السلسلة رقم 3 غرزة حشو، ادي 1 2 ادي التالتة وهنعمل فيها غرزة حشو، بعد كده 7 سلسلة كمان، 2 3 4 5 6 7، وهنا هنعد 3 سلسلة وفي الرابعة هنعمل فيها غرزة حشو، 1 2 3 في الرابعة دي غرزة حشو، بعد كده 7 سلسلة، 2 3 4 5 6 7، وهنيجي هنا برضو في الرابعة ادي 1 2 3 في الرابعة هنعمل غرزة حشو، بعد كده 7 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7، جينا عند الجزئية اللي هي بتاعة الزاوية اللي فيها 5 سلسلة و5 سلسلة تمام، هنعد 1 2 وهنيجي في التالتة نعمل غرزة حشو. الراوند ده كله هيتعمل سلاسل، بنعمل 7 سلسلة، وفي الجزئية اللي هي بتاعة الكلاستر اللي هي زي هنا كده في ال5 سلاسل بنعمل في السلسلة رقم 3، طيب وفي ال7 سلاسل بنعمل في السلسلة رقم 4 حشو تمام. طب انا كده خلصت خلاص اهو الراوند اللي هو بتاع السلاسل اللي هو 7 سلاسل تمام كده، وجينا هنا عشان نقفل الراوند. طيب عملت هنا 7 سلاسل وعملت غرزة حشو في السلسلة رقم 4، بعد كده هنطلع 3 سلسلة بس وعمود ب2 لفة زي الراوند اللي هو ده تمام. طبعا العمود ب2 لفة اللي هو بديل ال4 سلاسل. طيب يبقى هنعمل 3 سلسلة، ادي 1 2 3، وهنلف الخيط على الابرة مرتين، وهنخش المرة دي بقى في غرزة الحشو اللي هي غرزة اللي هي دي
عشان نعمل معانا العمود اهي. تمام، وهنعمل العمود ب2 لفة اهون وهنقفله كده. فكده احنا خلصنا الراوند التالت، ادي 1 2 خلصنا التالت ده. نعمل بقى الراوند الرابع اللي هو اخر راوند، يعتبر اخر راوند. هنرتفع برضو، قايل لنا هنا غرزة سلسلة واحدة اهي، وهنعمل غرزة حشو في العمود، رأس العمود اللي هو بلفتين. يبقى هنرتفع سلسلة واحدة وهندخل في رأس العمود اهي، وهنعمل غرزة حشو. بعد كده هترتفعي 7 سلسلة، ادي 1 2 3 4 5 6 7، 1 2 3 4 5 6 7. تمام، وهنيجي عند ال7 سلاسل اللي بعديهم وهنعمل، هنعد 2 سلسلة، ادي 1 2 وهنعمل في التالتة، ادي 1 2 وهنعمل في التالتة دي اول كلاستر معانا. كده 2 كده 3، وهنلف الخيط وهنخرج من الأربعة مرة واحدة اهي وهنقفلها. وبعد كده هنا بقى هنعمل، مش هنعمل 7 سلسلة، لا هنعمل 9، ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9، ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9. تمام، وهنيجي ننزل تحت تاني وهنسيب سلسلة وهنعمل في السلسلة اللي بعديها، يعني هنسيب دي كده، احنا عملنا هنا اهو، هنسيب دي بقى وهنعمل في اللي بعديها الكلاستر التانية. بقى عندي 4، هلف الإبرة وهخرج منهم، هما ال4 وهقفل عليها بغرزة تثبيت. بعد كده هعمل 7 سلسلة، ادي 1 2 3 4 5 6 7، وهخش في السلاسل اللي بعدها اهي، هعد 1 2 3 وفي السلسلة رقم 4 هعمل غرزة حشو وهطلع 1 2 3 4 5 6 7. السلاسل اللي بعديها هعد، ادي 1 2 3 وفي السلسلة رقم 4 هعمل غرزة حشو. بعد كده 1 2 3 4 5 6 7، برضو في السلسلة أنا عندي كده ادي 1 2 دي كده 3، والسلسلة رقم 4 ادي 1 2 3 4 وهعمل غرزة حشو. بعد كده هنعد تاني 1 2 3 4 5 6 7، وهنا بقى هاجي ال7 سلاسل دول هعمل الزاوية التانية بتاعة الكلاستر أو المربع معانا اهي، هعد 1 2 ادي 1 2 وفي التالتة هعمل أول كلاستر. عندي 4 حلقات على الإبرة، هلف وهخرج منهم هما ال4 وهقفل عليها بغرزة تثبيت. وبعد كده هرتفع اهو، انا هرتفع ال9 سلسلة دول، ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9، وهسيب غرزة من تحت، هسيب سلسلة من هنا، هسيب سلسلة وهروح عند اللي بعدها وهعمل الكلاستر التانية، هسيب دي ونروح عند دي وهنعمل الكلاستر التانية. بقى عندي هو 4، هلف وهخرج منهم هما ال4 وهعمل غرزة تثبيت. وبعد كده هبتدي ان انا اعمل السلاسل الجزئية التانية، برضو 7 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7، وهقفل
هعد ادي 1 2 3 4. في غرزة رقم 4 هعمل غرزة حشو بالشكل ده. تمام كده اهي اهو. يبقى انا هنا بعمل عشان اعمل الزاوية في الراوند الرابع بعمل منهم 4 فراغات، كل فراغ مكون من 7 سلسلة. ادي 1 2 3 4. تمام كده. وباجي عند الزاوية التانية بعمل واحدة كلاستر في السلسلة رقم 3، وبعد كده بسيب برتفع 9 سلسلة، وبعد كده بسيب من تحت واحدة سلسلة بين الكلاستر دي والكلاستر دي، وبعمل في السلسلة اللي بعديها الكلاستر التانية. بعد كده برجع أعمل 4 فراغات، كل فراغ مكون من 7 سلسلة عشان أروح أعمل الزاوية رقم 3 اهي. طيب أنا كده خلصت اهون ال4 زوايا اهون. تمام. عملت الزاويه دي والزاويه دي وعملت السلاسل، وهاجي بقى عند اللي هو عشان اقفل انهي الشغل بتاعي عملنا برضو 7 سلسله اللي هم دول. احنا قلنا ان بين كل زاويه 4 فراغات، كل فراغ مكون من 7 سلسله. طب احنا كنا عاملين في البدايه هنا ال7 سلسله دول عشان نطلع نوصل لاول زاويه، هيبقى اتفضل معانا 3 فراغ. ادي عملنا ادي 1 اهو، 1 2 وادي الثالث اللي هو دون. المفروض بقى ان احنا هنا هننهي الشغل بتاعنا بمنزلقه في غرزه الحشو بتاعه الراوند اللي قبليه. هندخل هنا كده في غرزه الحشو اهي هوريها لكم ثواني اهي. غرزة الحشو هي اللي احنا كنا عاملينها في الراوند اللي قبليه اللي هي دي، هندخل فيها وهنعمل غرزة منزلقة اهي. بعد كده هنعمل بس غرزة تثبيت ونقص الخيط بتاعنا اهون. دي كده شكل القطعة معانا. طبعا دي الزاوية هي، وادي التانية. هقص بس الخيط طبعا، يعني ممكن تسيبي جزئية كده عشان بس نعمل لها تنظيف، نعرف نعمل لها تنظيف يعني اهي. وكده خلصت معانا الوحدة دي اهي. طبعا بقى اللي عنده مشد وهيحطها كده على المشد هتتفرد معاه وهتبان شكل الوحدة. دي كده زاوية ودي كده زاوية وزاوية وزاوية اهو، ده 4 زوايا اهي. طبعا بقى هنعمل التنظيف بتاعنا اهي. هي وحده سهله جدا مفيهاش اي حاجه، بس تبقى شغلها حلو جدا وبتبقى رقيقه كده وبيتعمل منها حاجات حلوه جدا. طبعا ممكن بقى تعملي منها اللي هي البلوزات الصيفي، وفي ناس بتعمل منها مفارش سفره او مفارش انتريه، بيتعمل منها كذا حاجه يعني. بس كده وده كان الدرس بتاعي النهارده، شرح الباترون دون طريقه سهله وبسيطه، وان شاء الله تنفذوه وهتحسوا ان هو يعني كان باترون سهل جدا وبسيط وما فيهوش اي عقد ولا اي مشكله. ولو عجبك الفيديو بقى ما تنسينيش في اللايك والشير عشان الفيديو يوصل لاكبر عدد من محبي الكروشيه واللي عايز يتعلم كروشيه واللي عايز يتعلم قرايه الباترون. واستنوني في درس جديد من دروس قرايه الباترون، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.